يا الله، السلام عليكم شباب. تم وصول وجبة كناري red agate و red black و isabel red factor. الوان كلش حلوة، الوان كلش حلوة. طيور مرحلة غيار ريش شباب، الطيور مرحلة غيار ريش. سعر التك 25,000، الزوج 45,000. سعر التك 25,000، الزوج 45,000. شباب ال full ما جاي نجيبه بسبب الناس اللي جاي تحقن الطيور وتبيع طير محقون. هاي طيور بعدها بمرحلة الغيار، تاخذه يجهز عندك. واي واحد يبيع لك بهذا الوقت وبهذا الحر وبهاي الفترة طير full، فاعلم بانه الطير محقون، لانه الطير ما يقرأ بالصيف وبهيج درجات حرارة. يجهز شهر التاسع، الطيور كلها تبدي تقرأ، الطيور كلها تبدي تقرأ شهر التاسع. الرقم مالتي موجود بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي مال بلابل مال بيع وشراء، والشرح على الطيور هم. اتمنى تشتركون بيه.